السلام عليكم، ازيكم؟ ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مس هبة عبد الرحمن. النهارده ان شاء الله هنكمل شرح درس graphical representation of moving in a straight line. جزء النهارده كمال الدرس الاولاني هيكون عندكم فوق في الكاردز. النهارده ان شاء الله هنتكلم على acceleration من حيث بقى the laws, the definition. We will have also the measuring units, وكمان we will solve some problems. ده كده بالنسبة للacceleration. تاني حاجة we will speak about the uniform acceleration, and we will get to know its two types, which is the positive acceleration and the negative acceleration. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش لو المحتوى اللي احنا بننشره عجبكم ياريت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. بدون اي تأخير خلونا نبدأ درس النهاردة. خلونا نبدأ ونتكلم عن الاكسلريشن. الاكسلريشن عندي ليها two definitions، والاكسلريشن فيها تشابه مع السبيد لكن فيها فرق جوهري. احنا كنا قايلين قبل كده that the speed is the change of an object's position as the time pass through. ده بالنسبة للسبيد، انما الاكسلريشن هي الخطوة اللي بعد كده and it's the change of an object's speed in 1 second in a specific direction. وليها برضو تعريف تاني زي ما كان للسبيد تعريف تاني اللي هو باستخدام كلمة the rate of change، والاكسلريشن وقتها هيبقى الديفينيشن بتاعها the rate of change of speed. وكنا قايلين قبل كده في الجزء الاولاني يعني ايه كلمة rate of change. طيب ازاي نبدأ نحسب الاكسلريشن؟ acceleration is the change in speed، وهنسميه دلتا v على change in time اللي هو دلتا t. وعرفنا ان الدلتا this letter means the change يعني بمعنى difference، فلما نيجي نفك the change in speed هتكون final speed v2 minus initial speed اللي هي v1 over delta c. نتنقل على الجزء اللي بعد كده how can we calculate v1 or v2. لو انا دلوقتي مطلوب مني v1 او v2 ممكن بعض الناس تتلخبط لما تلاقي شكل القانون اللي فوق، نظرا ان في multiplication وفي summation وحاجات مختلفة، فاحنا هنكتب الصياغة بتاعت v1 و v2. الناس الكويسين في الماث ممكن ما يحفظوش القوانين دي ويعتمدوا على اول قانون. القانونين اللي عندي بيقولوا ان v1 equals v2 minus a multiply t and v2 equals v1 plus a multiply x. طبعا في حالة ان احنا بنشتغل وبنحسب يدوي ما تنسوش ان احنا بنعمل multiplication الاول. نبدأ بعد كده نتكلم على measuring units. the acceleration equals the speed over time. طيب speed انا هبدأ اشرح بطريقة غير اللي في الكتاب بحيث ان احنا الناس اللي حاسين ان الكتاب ملخبطهم نركز مع بعض. speed احنا هنخلي علامة الديفايد هنا بالشكل ده. السبيد عندي بكام؟ متر بير سكند and time equals second، ودي على division اللي احنا كنا قايلين عليها. طيب متر over second over second ممكن نحول علامة الديفايد لمultiply ونخلي بدل ما يكون عندي second تكون 1 over second. بالطريقة دي هتكون متر multiply second by second اللي هي هتكون second square، يبقى اليونت بتاعتي هي متر بير سكند سكوير. عندنا القانون هنا بيقول ان طبعا لو عايزين نحطه في triangle ف A equals delta V over delta T، ومن هنا طبعا بنقدر نطلع القوانين بنفس الطريقة اللي كنا بنستخدمها في القوانين اللي فاتت. خلينا بقى ناخد شوية حاجات خاصة بالمسائل ومصطلحات تكون خاصة بالاكسلريشن. دلوقتي if we have a body that moves at a regular speed the acceleration equals 0، ودي بتيجي جدا في الجرافس، بتيجي جدا كتير جدا في give reason. بيبقى الإجابة بتاعتها لو هي give reason هنقول because the speed doesn't change with time, so we have a delta v that equals 0, so the a equals 0. ولو احنا افتكرنا القانون هتبقى a equals v2 minus v1 over delta t. طبعا الجزء اللي فوق ده هيكون 0، يبقى 0 over delta t هيطلع عندي 0 over اي رقم تاني هيطلع عندي 0. طيب نحاول نفهم مع بعض ايه فكرة ان انا لما يكون عندي regular speed الاكسلريشن بتاعتي تكون ثابتة. والاكسلريشن بتعتمد على ايه؟ لو رجعنا فوق للديفينيشن هنقول it is the change in the object speed. تمام، يبقى انا كده محتاجة ان الوقت يعدي ويحصل change at the object speed. هل هنا في حالة الريجولار speed هل السبيد بتتغير؟ لا، لان احنا عارفين ان الريجولار speed ده معناها that
we have a moving object that has the same speed over a period of time or during a period of time. يبقى ده معناه ان انا طول ما انا عندي regular speed يستحيل يكون عندي acceleration، ودول يعتبروا يعني وجهين لعملة واحدة. لو عندي acceleration معنى كده ان انا عندي irregular speed، ولو انا عندي regular speed يبقى انا عندي acceleration equals 0. ندخل على النقطة الثانية. if the body starts moving from rest، خلونا نفتكر ان احنا كنا دايما بنقول ان V1 هي ال initial speed و V2 هي ال final speed. فلو أنا قلت that the body starts moving from rest يبقى V1 اللي هي ال initial speed هتكون بكام؟ 0. زي ما احنا كنا قبل كده مديين أمثلة على ال acceleration. كنا بنقول إن لو هاجي أدور العربية ده معناه إن أنا في الأول هكون at rest وبعدين هنبدأ نتحرك ويكون للجسم بتاعنا سرعة. رقم 3 when the body stops moving، يعني أنا كان عندي we have a moving object and after a period of time it has stopped. يبقى معنى كده إن the final speed or V2 will equal 0. الحاجات دي اللي هما رقم 2 ورقم 3 دول بيجوا كتير جدا في المسائل، ومهم جدا احنا نبقى عارفينهم، لانهم لو كتب لي الكلمات دي فهو مش هيجي يقول لي ان V1 بزيرو و V2 بزيرو، فده طبعا ممكن يخلي بعض الناس يدخلوا ارقام مع بعض او يفتكروا المسألة ناقصة، فنخلي بالنا كويس جدا من المصطلحين دول. في برضو حاجة كمان نسينا نقول عليها when the brakes is applied to stop the car after a period of time، دي برضو صياغة مشابهة للي فوق. يعني اللي فوق كانت ان انا عندي a moving body that have stopped يبقى انا عندي V2 equals 0، لكن في حالة ان انا عندي applying brakes to stop the car after a period of time يبقى هي بس الصياغة مختلفة، يبقى برضو V2 equals 0. خلونا ناخد مسائل عشان نبدأ نطبق كل الكلام اللي احنا قلناه فوق ده ونكون مثبتين وفاهمينه كويس. خلونا نبدأ بأول مسألة. car A starts movement from rest, then its speed increases to 60 meters per second through 5 seconds. بعد كده هنبدأ نتكلم على car B. يبقى احنا هنعمل حاجة كده بسيطة عشان نفرق. يبقى انا كده عندي car A و car B، يبقى معنى كده ان هخلي عندي برضو الجيفنز car A و car B بحيث ان انا افرق ما بين الحاجات اللي عندي. قلنا اول حاجة car A starts movement from rest، قلنا لما يكون عندي start from rest يبقى V1 equal 0. تمام. بعد كده its speed increases to 60 meters per second يبقى V2 equals 60 meters per second through 5 seconds يبقى ده كده التايم أو الدلتا تي والإيكوال 5 seconds. ودي كده كل الجيفنز الخاصة بكار A لحد اللحظة اللي احنا فيها. نبدأ في الجيفنز بتاع كار B. while car B starts movement from rest تاني يبقى ده معناه ان انا عندي V1 هنا برضو بزيرو and its speed increases to 80 meters per second يبقى V2 equals 80 meters per second. للناس اللي متلخبطة V1 اللي هي الانيشال speed و V2 اللي هي الفاينل speed through 10 seconds. نكمل الجيفنز يبقى الدلتا تي هنا بكام؟ ب 10 seconds. كده احنا قرينا المسألة مع بعض، لخصنا الجيفنز وهنبدأ نشوف ايه المطلوب. which of the two cars is moving at a greater acceleration؟ يبقى معنى كده we will get two accelerations، واحدة الكار A والتانية الكار B، وبعد كده نعمل comparison ونعرف كار A ولا كار B اللي عندها the greatest acceleration. ونبدأ نكتب القانون A equals V2 minus V1 over delta T. خلونا نجيب A اللي هي acceleration for car A. أنا هكتب تحت A عشان تبقى معروفة. هنقول V2 equals 60 meters per second minus 0 over delta T equal 5 seconds. يبقى عندي 60 over 5 equals 12 meters per second. نجيب acceleration for car B which will equal 80 minus 0 over 10 seconds يبقى 80
over 10 which is 8 over 1 which is 8 meters per second. دي كده acceleration لكار A و acceleration لكار B. which of these accelerations is the greatest؟ يبقى هنقول إن أنا عندي acceleration for car A is greater than that of B. خلونا ننقل ل problem 2. An object with initial speed that equals 7.5 meters per second. يبقى دي كده على طول V1 that equals 7.5 meters per second. Calculate the amount of time. يبقى أنا كده delta t أو اللي هي t is missing. At which the final speed of this object becomes 4 times its initial speed. نقف بقى لحد هنا. Final speed becomes 4 times يعني we will multiply the initial speed by 4 to get V2. يعني 4 multiply 7 and half which will equal 30 meters per second. النظام ده اللي هي 4 times يبقى we multiply by 4 أو أيا كان الرقم اللي عندي. Knowing that the object moves at acceleration that equals 10 meters per second يبقى A equals 10 meters per second square not meter per second. طيب نكتب أو بلاش نكتب القانون، هنحط الترينجل بحيث نجيب الدلتا تي على طول. خليني احط الترينجل وارجع لكم تاني. دلوقتي هنبدأ نقول ان دلتا تي equals دلتا v over acceleration. طيب دلتا v equals v2 minus v1 over acceleration which equals v2 equals 30 meters per second minus 7.5 over acceleration which is 10 meters per second square. تطلع عندي 2.25 seconds. وبكده احنا قدرنا نحسب التايم needed. خلونا نبدأ دلوقتي نتكلم عن uniform acceleration. اليونيفورم acceleration فيها تشابه مع اليونيفورم speed طبعا مع اختلاف الأساس ان اليونيفورم speed احنا كنا بنقول ان هي شرطها ايه that the moving object covers equal distances at equal periods of time. هنا اليونيفورم acceleration the speed changes at equal values at equal periods of time. وقتها أقدر أقول إن أنا عندي uniform acceleration. كمثال let's say we have this car it has a speed of 10 meters per second. after 2 seconds يبقى عندنا 20 meters per second كان speed. بعد after 2 seconds we have 30 meters per second برضو دي السبيد. بعد more 2 seconds we have 40 meters per second. فلما نيجي نحسب هنلاقي ان احنا عندنا that the speed increases by 10 meters per second for each 2 seconds. مقدار الزيادة من هنا لهنا اللي هو 10 meters per second. نفس النظام هنا برضو نفس النظام هنا. الناس اللي ناسية احنا عملنا ده ازاي كنا بنقول الفاينل سبيد minus الانيشال فال 20 minus 10 يبقى السبيد بتزيد بحوالي 10 meters per second في كل مرة. ودايما لاحظنا برضو ان ال periods of time كانت ثابتة. يبقى فعلا في الحالة دي انا عندي uniform acceleration حسبناها برضو تحت بنفس الطريقة اللي انا قلتها في حال ان احنا متلخبطين. خلونا ندي definition للuniform acceleration. فنقول it is the acceleration by which the object moves in a straight line when the speed changes by equal values through equal periods of time. مبدئيا احنا في unit 1 كل كلامنا على moving in a straight line. فبناء عليها هنلاقي ان كتير من ال definitions فيها straight line لان ال straight line بتكون الحسبة فيه بشكل مختلف. فما تنسوش تحطوا ده في ال definition. ناخد كده سؤال what's meant by. What's meant by a car moves at a uniform acceleration that equals 5 meters per second square. ممكن نقول this means that the car speed changes by هنكسر بقى أو we will try to break this term down. acceleration أصلا هنقسمها لspeed وهنقسمها لtime. فهنقول it means that this car speed يبقى حط اليونت برضو speed it will change by 5 meters per second for
each time. هنا عندي برضو second. نيجي لآخر حاجة النهاردة في درسنا types of uniform acceleration، وأنا عندي two types positive and negative acceleration. positive acceleration بتكون إمتى؟ لما يكون we have a body that starts moving from rest in a straight line and the speed increases. On the opposite side we have for the negative acceleration that the body moves at a certain speed, then it has a decrease in speed. ممكن يقف ممكن ما يقفش، بس أهم حاجة إن أنا عندي هنا في البوزيتيف increasing speed وعندي هنا decreasing speed. خلونا ناخد example بحيث إن الأمور تكون واضحة معايا. Here in this table we have time and speed. The speed started from 0, so this body was at rest. Then the speed increases as the time increases till we get to 50 meters per second in 25 seconds. على الناحية التانية في negative speed هيكون عندي العكس. We started from 50 meters per second as an initial speed and then the speed decreased till 0. المطلوب مني هنا ان انا هبدأ ارسم او هنعمل الجرافيك representation للجدولين. هنلاقي ان انا عندي هنا طبعا السكيل احنا اتكلمنا على الكلام ده المرة اللي فاتت. هنا همشي 5 increasing 5 بالنسبة للتايم سكيل، وبالنسبة للسبيد انا عندي همشي بلس 10. هنلاقي ان الرسمة طلعت عندي بالشكل ده. It's a straight line that's passing through the origin point. على النقيض الناحية التانية النيجاتيف acceleration هنلاقي ان الخط مرسوم بشكل مختلف شوية، والرسمة دي بتكون ثابتة كشكل كمنظر كده لللاينز. يعني الشكل ده لما يكون موجود عندي speed وتايم يبقى دي دايما positive acceleration، ولو انا عندي speed وتايم فدي دايما negative acceleration. عايزين نعرف ليه؟ هتلاقوا ان هنا مهما اختلفت الارقام فانا عندي the speed increases as the time increases. فلو خدنا بالنا هيكون بالشكل ده كده. هنلاحظ ان انا كل ما حصل increasing في التايم حصل increasing في السبيد. لكن على الناحية التانية لو جينا لاحظنا هنلاقي ان as the time increases the speed decreases، والموضوع يعني يعتبر واضح. طبعا اعذروني ان المسافات هنا مش مظبوطة لان انا مش برسم على جراف حقيقي، بس هنلاحظ ان انا مثلا عندي at time 0 we had speed of 50. مثلا في time 15 كانت عندي هنا السبيد ب20، فمعنى كده ان التايم بيحصل له increasing والسبيد بيحصل لها decrease. فدي كده رسمة النيجاتيف acceleration. طيب هنستنتج من ده ايه؟ خلونا نحسب الاكسلريشن ونشوف هو بقى كلمة positive ونيجاتيف دي مجرد تسمية ولا دي هتطلع عندي في المسائل؟ لا، هتطلع عندنا في المسائل. يعني هنا الانيشال سبيد هنرفع بس تاني عشان نبص على الجدول. هناخد initial speed وفاينل سبيد. الانيشال سبيد في اول واحدة كانت 0 والفاينل سبيد كانت 50. هنا العكس V2 كانت ب50 وفي لا هنا V1 كانت ب50 وV2 بقت ب0. فاحنا كتبنا الداتا اللي احنا جبناها من الجدول فوق، والدلتا تي برضو من الجدول فوق 25 seconds من الجدولين، كان السكندز نفس العدد. لو جينا حسبنا الاكسلريشن في اول حالة هنقول 50 minus 0 over 25. This equals plus 2 meters per second. تمام؟ أما في الحالة دي فأنا عندي V1 50 meters per second و V2 بزيرو، فهيبقى عندي 0 minus 50 over 25 يطلع عندي negative 2 meters per second square. ايه بقى الفرق؟ الفرق ان احنا هنا في البوزيتيف فعلا بيطلع بوزيتيف لان بيحصل increasing في السبيد، فال V2 بتكون greater than V1، وده جزء مهم بنتسائل فيه. هنا في النيجاتيف acceleration بنلاقي ان انا عندي V2 بتكون less than V1، فلما باجي اقول V2 minus V1 بيطلع عندي هنا فوق قيمة نيجاتيف، وبناء عليها بتكون الاكسلريشن نيجاتيف برضه. يبقى في الحالة دي V2 is less than V1. بناء على كل اللي احنا قلناه هنحاول ندي definition
للpositive والنيجاتيف acceleration. Positive acceleration it is the acceleration by which an object moves in a straight line when its speed. بدل ما هنقول change في تعريف الاكسلريشن عادي بنقول change of speed، لا هنقول هنا the speed increases by equal values through equal periods of time. يبقى ال positive acceleration نفس ال definition اللي كنا بنستخدمه فين في اليونيفورم acceleration، بس بدل كلمة speed that changes لا هنقول increases. الناحية التانية النيجاتيف نفس ال definition اللي احنا استخدمناه، بس بدل كلمة change هنحط decrease، وكده نكون خدنا ال definition للنيجاتيف acceleration. طبعا ال positive والنيجاتيف accelerations عليهم تطبيقات كتيرة قوي، فاحنا ان شاء الله ناخد فيديو مخصوص للمرة الجاية هنخليه بس كله مسائل علشان ما اطولش عليكم في فيديو النهاردة. شكرا جدا لكم انكم تابعتوا الفيديو للاخر، يا رب تكونوا استفدتوا. معانا اسبوع ان شاء الله الفيديو هينزل السبت الجاي. لو عندكم اي مسائل او اي استفسارات او اي حاجات ما كانتش واضحه في الشرح، يا ريت تبعتوها او تكتبوها في الكومنتس بحيث ان انا اشوفهم وممكن نحطهم في فيديو المره الجايه ونجاوب عليه. ما تنسوش لو الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم ان شاء الله السبت الجاي في فيديو جديد.